صدري براغ مالته راخيه. انا اخوك. ايه هاي برغه 13، شوف ثلاث براغي فايت، هاي مال الدعم. مو مشكله، ان شاء الله هسه اسالك الدكتورة واجي. اقول لك وين رايح؟ اروح اصيح للدكتور. لا عمي، ها اقول لك هاي الكانونه. ايه. يقولون اذا فلتت يصير out. اذا out مو مشكله، نلعبها رمية حره. رمي حره، مو الدم مالي كله يروح. عمي فدوه يروح الدم، نسحب لك دم مرت له. عمي اللي دم. عمي ما شاء الله، صدق كذب، ما شاء الله انت ذيب، ما شاء الله بيك 10 بطاله. اللي 10 بطاله؟ هو اشتكينا طيب وظل قاعد. ما يخاف، لا تحكي، مو زين عليك هسه. صار، تعال اقول لك. ها. وين رايح؟ ما اروح اجيب لك دواء. ظل يمي. سوي لي مكالمه. يا تحت. شنو؟ لا عاد شلون انام يمك؟ مو واجبي انا، غير اصير لك الدكتورة. روح صيح. وانا عندي شغل، ما اظل يمك، بس انت مريض. روحي ذاهت كلش. ذاهت مو مشكله هسه. اخ ابويا، اخ ابويا، اخ اخ اويلي. دكتورة هاي الحالة قلت لك. هسه نفحصها نشوف. اي والله دكتورة. والله افتح حلقك. لا مو عيونك، حلقك حلقك. نفحص بصدر احسن. ايوه. اسحب نفس. اعطيني. شنو تعطيك؟ فلوسي اسحب شنو؟ نفس. اخوك مشروق الصلصه يمكن. كل شيء ما كل شيء ماكو عليه. معقولة؟ إيه. زين دكتورة بلكي عربانه خطيخه المصلي. يا عربانه، زين اذا وصلت تبع الساعة. ساعة من ساعة ما ادري المقبرة شنو؟ ينتظر حاله حال المرضى. دكتورة الله يخليك، دكتورة فينوس، يعني هذا رجال كبير اخر قصة. يعني عرف؟ يعرف خطيه. ماشي okay. ام محمد. نعم. تعال جيب العربانه. اخوي. بارك الله فيك. واذا احتاجينا انا بغرفه الاطفال. شكرا دكتورة فينوس، تسلمين. جت العربانه. عربانه؟ ايه. زين اقول لي. راح تشتريها، هي شأنك بيها. تقطع المطاره مالتك. مو مطاره شنو؟ هذا مقوي مغذي. مقوي يا ابويا. تفضل اسعد. يا ابويا. على كيفك. ابويا كان مو شحطني شحطها. ما يخالف، على كيفك هسه ان شاء الله ترتاح. ان شاء الله ترتاح. اخويا. الله، تدري ايش قد ارتاحت على هاي الفره؟ بعد اخذ لك فره ثانية. فره شنو بالمراجيح اني؟ دنزل عم انزل انزل. يا يابا يا ابويا عليك، انا كتلني هذا هاي المطاره مالتكم كتلتني. مو مطاره، هاي المغذي. على كيفكم يابا، على كيفكم، ترى اخر قصة، على كيفكم. اجتني الرشفه. ابوي. بدل بدل. Okay. اقول لك راح تطلعون بي على الطلايع. ليش تروح البيت؟ يا بيت، هاي اللي يعالجون بسرعة. اسمها طوارئ مو طلايع. خوش. طلايع شنو؟ كتبوا لي علاج؟ اي كتبوا لك بروفين. بوتين عندي بوتين، شو اسوي بالبوتين؟ مو بوتين، بروفين مهدئ مال رجليك، مو انت مفاصلك مو زينة. كل زينة ان شاء الله. اقول لك بس يبين عليك انت غشيم. ليش غشيم؟ كان جايبنا هنا بالازدحامات، اطلع على العلاوي ما بيها ازدحامات. عمي شنو غشيم؟ هاي سادس واحد يموت علي. شلون؟ سادس واحد افوت على الطريق، طريق انا اعرفه. ابويا عندي وصية لك. ايه. قبل لا اموت اريدك تسجلها. اعطيني قلم. ما عندي قلم، احفظها. زين. اوصيك بيا لو متت. إيه؟ بصف السريع تفني. ليش الا بصف السريع؟ مو ما بي traffic light، وسبب موت ال traffic light بويا. اخ بويا اقول لك هذا السائق ما يطلع بينا قبل. عمي شو يمشي؟ ما يقدر يمشي، ازدحام. ازدحام؟ اي ما يقدر يمشي. انا اقطع السير اليوم. على كيفك على كيفك. اقطع السير لو يصير جلد اليوم. مو انت صحتك مو زينة. الصبر شو وقف. هوب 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 هوب. روح ابوي مريض. هوب. هوب هوب. شيلني شيلني. شده. هوب هوب هوب. تعال هيك لك المغذي. المغذي. هوب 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 هوب. طفي. اطلع منه، اطلع اطلع. هوب.